أخطر 10 حشرات في العالم. مرحبا متابعينا. قد تكون بعض الحشرات في عالمنا مميتة، بعضها قد نجده في أماكن عميقة، وبعضها الآخر قد نجده في أماكن مريحة في منازلنا، وبعضها قد يقتل إنسانا بعضة واحدة، كالنحل الذي يتواجد في الحدائق على شكل سرب أو كالعقارب القاتلة. نقدم لكم اليوم لائحة من أخطر الحشرات في العالم، لكن قبل ذلك لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. النمل الرصاصة هو اسم على مسمى. عضة من هذه النملة تقارن بتلقي رصاصة، حيث تهاجم هذه الأخيرة جهاز العصبية المركزي وتجعل كامل جسدك يشعر بألم فظيع. لحسن الحظ أن السم في هذه النملة ليس قاتلا، وتأثيره لا يأخذ وقتا طويلا، ولكنك سوف ترتجف بعنف وتتعرق وتزداد نبضات قلبك. يعتبر هذا النوع من الأنواع الكبيرة، حيث ينمو لطول إنش ويتواجد عادة في غابات الأمازون، وتستعمل إحدى قبائل الأمازون هذا النمل في بعض الطقوس، حيث يوضع النمل في أيديهم ويتلقون العديد من اللسعات. يقال عندما يضعف السم يحس المرء بانفجار هائل من الأندرلالين. دبابير عملاقة. يقال أن هذه الحشرات القاتلة تستمتع في مهاجمة الأطفال وعمال الحقول. في عام 2013 قتل ما يقارب 43 شخصا، بينما أصيب أكثر من 1000 شخص في شيانغشي الصينية. بعد الحادثة قاموا برش المدينة للتخلص من أعشاش دبابير العملاقة. تقوم الحشرة بدس السم في الجسم ليقتل خلايا الدم الحمراء، ويؤدي السم أيضا إلى فشل الكليتين وحساسية مفرطة، أو قد يؤدي أيضا إلى الموت حتى. تعرضت إحدى العاملات إلى تجربة شنيعة، حيث هاجمتها العشرات من الدبابير وحطت على ساقيها ورأسها ولم تستطع الحراك. في النهاية احتاجت إلى 13 علاجا لغسيل الكلى و200 غرزة. يصل حجم هذه الحشرات إلى حجم إبهام، وتمتلك أسنان سوداء تستعملها لقطع رؤوس ضحاياها. تضع هذه الأخيرة ما بين 1000 إلى 2000 بيضة في مواسم التكاثر، يطعمونهم يرقات الحشرات الأخرى، وعادة ما ينجذبون إلى الروائح الحلوة، وكذلك الكحول، وأيضا عرق الإنسان خاصة أثناء الجري. فاحرص عند ممارستك الرياضة. البراغيث. قد تبدو هذه الآفات شائعة، لكن لا تنخدع بمجرد دخولك إلى منزلك، فيمكن أن يتسببوا في فوضى كاملة. يمكنهم أن يقفزوا 8 بوصات، أي 150 مرة من ارتفاعهم، مما يعني أن التنقل ليس مشكلة. هذا النوع من القفز جنوني، على الرغم من أنه يشبه قفز الإنسان على طول 3 ملاعب كرة قدم، ولا تسبب ضررا شديدا للإنسان، إلا أن الحك شديد قد يؤدي إلى العدوى. من دون المرجح أن تسبب البراغيث رد فعل تحسسي في الحيوانات الأليفة وفقد الدم من فقدان الدم. عمرها الافتراضي هو 100 يوم، وفي الشهر 25 البراغيث يمكن أن تتكاثر حتى 250,000. يمكن العثور عليه على القطط والكلاب، ويمكن أيضا أن تتواجد في الطيور والزواحف والثدييات الأخرى بما في ذلك البشر. يعد إبقاء العشب قصيرا، بالإضافة إلى تنظيف السجادة بالمكنسة الكهربائية في الكثير من الأحيان، أفضل طريقة للابتعاد عن هذه الحشرات. حشرة الفسافس أو البق المقبل. تترك هذه الحشرة برازا مميتا عندما تلدغ، مما قد يتسبب في مرض مزمن يؤدي إلى أعراض تشبه أعراض الأنفلونزا، ولا يوجد علاج للمرض، وفي بعض الحالات يتسبب في تضخم القلب وترقق القولون. تنجذب هذه الحشرات إلى ثنائي أكسيد الكربون الذي يسفره البشر، وهذا هو السبب في أن معظم عضاتهم تكون حول الفم. تحدث لدغات في الغالب في الليل، وقالوا أنهم يسببون تأثيرا مخدرا على المنطقة التي يعضونها، يعني أنه لا تشعر بها عندما تتعرض للعض، بينما يعمل رذاذ المستنقع بشكل مثالي كطارد. يمكنهم دخول المنزل باستخدام أي فتحة وأكثر، لذا الدخول من شقوق الأبواب تكون بسهولة. العنكبوت الناسك البني. هذا عنكبوت خجول جدا قليلا، إنه قاتل جدا، ولديه القدرة على إذابة اللحم البشري. سم قويه لدرجة أنه يمكن أن يكسر دهون الجلد وخلايا الدم، وهي عملية تسمى النخر. ومع ذلك في حالات نادرة جدا يعاني الأشخاص الذين لدغهم العنكبوت من إزعاج طفيف،
وتورم واحمرار، وتتضح الأعراض في غضون 3 أيام دون أي تدخلات طبية. كما يمكن أن تسبب آلام القرحة الشديدة والقشعريرة والغثيان، وكذلك آلام المفاصل والنوبات. لحسن الحظ فهم خجولون ولا يخرجون في أماكن مزدحمة بشكل علني. يحبون العريات والمرايب. هم أكثر العناكب خوفا وسوء فهم في أمريكا. ذبابة تسي. لدغة واحدة من هذه الذبابة تكفي لإحداث نوم قاتل. لها منشار مثل الفم وتمزق الجلد أثناء امتصاص الدم. كما لو أن ذلك لم يكن سيئا بدرجة كافية، فإنها أيضا تنقل أمراضا استوائية خطيرة. وعندما تلدغ ضحاياها فإن الأعراض مثل الحمى وصداع شائع. مع مرور الوقت يزداد المرض سوءا، فإن الشعور بالتعب هو أكثر الأعراض شيوعا، وهذا هو سبب تسميته بمرض النوم. يؤثر المرض على الدماغ ويمكن أن يتسبب في حدوث ارتباك في تغيير الشخصية وضعف التنسيق. تتوفر العلاجات الطبية، ولكنها يمكن أن تكون خطيرة وحتى سامة. تم العثور على ذبابة تسمى تسي في وسط إفريقيا، حيث يقال الآن أنه تم القضاء عليها تماما، ولكن يشتبه في وجود حالات قليلة لم يتم الإبلاغ عنها في القرى. الذبابة هي واحدة من القلائل التي تطعم صغارها بالحليب عندما يولدون مثل البشر. ينجبون عددا قليلا جدا من النسل، وعندما يولدون يخرجون من الرحم متغذيين وصحيين. الذباب النبري. ستجعلك هذه الذبابة تبكي. لا يعيشون بالضرورة حياة طويلة. قال إن لديهم أكثر العادات غرابة أولا، ثم يتزاوجون ثم تفقس البيض، ثم يخبئونها في أجسام الحشرات مثل الجراد والبعوض. عندما تترك اليرقات فإنها تحفر بسهولة في جلدنا وتتغذى على الجلد حتى تكبر وتطير بعيدا، وتكرر العملية مرة أخرى. تقوم اليرقات بصنع ثقب في جلد الضحية وتتركهم عرضة للبكتيريا والأمراض التي تدخل بسهولة من خلال الحجر. هنالك عدة طرق لعلاج شخص مصاب بالذباب النبري. يمكن إزالته بواسطة الملقط، كما يصف الأطباء بعض المضادات الحيوية، أو حتى اللحم المقدد الذي يكون أقل ألما من الملقط. كل ما عليك فعله هو إرفاق قطعة من اللحم المقدد بالمنطقة المصابة، وسوف يعلق الذباب على لحم الخنزير المقدد بدلا من الجلد. النحل القاتل. هذا ما تحصل عليه عندما تجن نحلة أوروبية مع نحلة إفريقية. نحل خطير يمكن أن يكون عدوانيا للغاية ويلدغ البشر حتى الموت. قتل ما يصل إلى 1000 شخص على يد هؤلاء النحل، والأطفال وكبار السن هم الأكثر عرضة للخطر، لأنهم غير قادرين على الهروب من هجوم من قبل النحل القاتل الذي سيطارد ضحاياه لمسافة 4 ميل. السم ليس بالضرورة أقوى، فقط أن لسعات نحل متعددة تعني جرعة أكبر من السم، مما يجعلها مميتة. لقد كانت نتيجة تجربة علمية فاشلة في الغابة الخضراء بأمريكا، والتي هي الآن مهددة، حيث يتسبب النحل القاتل المستورد في حدوث فوضى ودمار بين فراشات الطيور، وكذلك الخفافيش في الغابات المطرية. تعني عادة التعشيش لهذا النحل أنه يمكن العثور عليها بسهولة بالقرب من البشر، ومع ذلك فإنها تهيج بسبب الضوضاء مثل جر العشب ونبح الكلاب. إذا حدث أي هجوم فإنه أفضل ما يمكنك فعله هو الركض وبسرعة كبيرة. قبل أن نصل إلى آخر حشرة معنا، تحقق من هذه الحشرة التي تبدو وكأنها تعيش على سطح المريخ. يطلق عليها حشرة الماء العملاقة، وتوجد في أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية وشمال أستراليا. يسكن فقط بالقرب من مصادر المياه العذبة مثل الأنهار والخزانات. يهاجمون الأسماك والضفادع الصغيرة والبرمائيات وحتى السلاحف الصغيرة. لا تدع الاسم يخدعك، فإن عضتهم قاتلة ومؤلمة. حريش المنزل. لديها العديد من الأرجل الصغيرة على عكس منافسها، فإن طعامها مذهل ويستخدم أرجلا متعددة لاختراق الفريسة مثل الذباب وباقي الفراش والدبابير. إنها تحقن السم لإخضاع الأطعمة اللذيذة. يمكن أن تعيش حياة طويلة إلى حد ما مقارنة بالحشرات الأخرى لمدة 4 أو 5 سنوات، مما يعني أن لديها الوقت لإتقان مهارة الصيد. لدغتهم تسبب عدم الراحة للبشر، وكذلك الإحمرار والتورم. مثل النحل لا يتطلعون لمهاجمة البشر وسيميلون إلى الابتعاد عن البشر لأنهم ليسوا مصدرا للغذاء. سوف يلدغون فقط إذا لمستهم.
إنها ليست فكرة سيئة وجودهم في الجوار، بل سيتخلصون أيضا من الحشرات الزاحفة الأخرى في المنطقة المجاورة. هذا كل شيء أصدقائي الأعزاء. إذا عجبكم الفيديو ضع إعجابا واكتب تعليقا واشترك في القناة، وبالطبع لا تنسوا الضغط على الجرس حتى لا تفوتكم حلقاتنا الجديدة. نراكم بالفيديو المقبل.